السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الكور ديال اتوميستيك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفو لي ريغل دو سلاطر. الوغ هاد لي ريغل دو سلاطر غتسهل علينا كيفاش اننا نحسبو واحد لو غايون ولا انرجي غايون اتوميك بالنسبة للإلكترون، بالنسبة للاتوم بلو الكترونيك، يعني بلو الكترونيك يعني فيها الالكترونات بزاف. دونك حنايا في موديل دوبور. اشنو قلنا في موديل دوبور؟ نديرو واحد الرابيل في موديل دوبور. اشنو قلنا في موديل دوبور كيفاش كنحسبوا لو غايون اتوميك. كنقولوا ان غايون اتوميك ار ان استنتجنا جوج حاجات. لو غايون اتوميك كتساوي لنا 0.53 مقسومه على زد ان او كاري، سي بيان. او الانرجي لقينا كتساوي ناقص 13.6 مقسومه على ان او كاري في زد او كاري، سي بيان. هذا الموديل دوبور عنده مشكله. هذا الموديل دوبور كنطبقوه غير في لو غايون، كنطبقوه في لي زاتوم اللي كيكون عندهم ان سول الكترونيك اللي كيتسمى لي هيدروجينويد. هما اللي عندهم ان سول الكترونيك، كاين عندهم الكترونيك وحده بحال الهيدروجين. الهيدروجين كما كنشوفوا عنده ان بروتون ان الكترون. يعني حنايا اللي عنده الكترون واحد كنقدروا نطبقوا عليه هاد لو غولاسيون. هادي كتكون عنده واحد لا فورس داتراكسيون وحده، و سي سامبلومون راه استنتجنا هادشي باستخدام العلاقه ديال لا فورس داتراكسيون كما درناو في الحصص الفايته. ولكن المشكله اللي لقينا هو الا كان عندنا واحد لاطوم عندها 3 الكترونيك، عندها وحده ها الجوجه دونك هكا، وهاد الثالثه يعني 3 د الالكترون يعني 3 د البروتون. دونك هنايا مشكله. دونك غادي نلقاو هنايا واحد لا فورس داتراكسيون وواحد لا فورس اخرى داتراكسيون واحد لا فورس اخرى داتراكسيون، يعني هادو كيأثروا على هاد لا فورس داتراكسيون اللي عندنا. دونك غادي تبدل الانرجي، غادي تبدل لا غولاسيون. الا جينا نخدمو غتبدل لا غولاسيون. حنا ما غاديش نبرهنو كيفاش غادي نلقاو هاد الغولاسيون هادي، اما غادي نخدمو على النتائج. دونك بلاصه زد وهو النومبر دو بروتون غادي نخدمو بواحد الحاجه كتسمى زد افيكتيف. صافي. بالنسبه لي زاتوم بلو الكترونيك وهما اللي عندهم الالكترونات بزاف، سي بيان. هادشي اللي جات في موديل كوانتيك لو ريغل دو سلاطر عطانا النتائج. لو غايون اتوميك والانرجي بالنسبه للالكترونات لي بلو الكترونيك اللي عندها اكثر من الكترون. صافي. دونك دابا المهم هو اننا كيفاش نحسبوا غادي نكالكوليو هاد الزيت افيكتيف، سي بيان. باش نكالكوليو هاد الزيت افيكتيف عندها واحد لا غولاسيون. الزيت افيكتيف كتساوي لنا الزيت وهو النومبر دو بروتون اللي عندنا ناقص لا سوم ديال اوميغا. سي كوا سا اوميغا؟ هو واحد لا كونستونط ديال ليكرون. هاد الاوميغا هي اللي خاصنا نحسبوها، لا سوم. يعني راه عندنا بزاف ديال الاوميغا كنحسبوهم وكنديروا لا سوم ديالهم كتعطينا لا سوم اوميغا. هاد لا سوم دو اوميغا، هاد اوميغا هادي كتسمى لا كونستونط ديال ليكرون. الوغ هادي هي اللي غادي نخدموها دابا ونشوفوا كيفاش غادي نحلوها. الوغ نمحيو هادشي ونشوفوا كيفاش غادي نلقاو هاد الاوميغا هادي وندير واحد بيتيت اكزومبل باش انكم تفهموا مزيان، سي بيان. الوغ تبع معايا. اول حاجه خاصنا نعرفوا جروب دو سلاطر. كيفاش انني غادي نحفظ هاد لو جروب دو سلاطر هذا؟ كيفاش غادي نحسبو، كيفاش غنحطو؟ هو كيبقى كونستون ديما هكا، ولكن خاصني نحفظو انا. كي ندير نحفظو؟ دونك غادي نخدمو لا كونفيغوراسيون الكترونيك. راه ماشي هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك، راه نبدلها شويه. الا بقيتو عاقلين غادي نديرو لو طابلو ديالنا باش اننا نرسمو، باش اننا نحددو لا كونفيغوراسيون الكترونيك. ما كنحفظوهاش، كنحفظو حنايا الطابلو نعطيكم واحد الميثود باش تحفظوه. ها انتوما واحد اس، واحد اس، جوج اس، 3 اس، هكا كندير له هنا 4 اس، 5 اس، ياك 6 اس، 7 اس، ياك 8 اس. صافي هكا كندير له. صافي. وكنخلي واحد لاكاز هنا وهنا خاويين، وكنبدا عاوتاني هنايا جوج. اش عندنا اس وراها بي وراها دي وراها اف. عندنا عاوتاني هنا كنخلي لاكاز الاولى خاويه، كندير جوج بي، 3 بي، 4 بي، 5 بي، 6 بي، 7 بي.
سي بيان. لا ميم ميثود كنخلي واحد لاكاس خاويه، اش كنديرو 3 دي 4 دي 5 دي 6 دي. لا ميم ميثود كنخلي واحد لاكاس خاويه هنايا وكتبقى لنا 4 اف او 5 اف. سي بيان. باش اننا نديرو واحد لا كونفيغوراسيون كتبوها هنايا، راه كاين الفرق ما بين لا كونفيغوراسيون كتبوها هنايا لا configuration électronique c'est bien. راه كاين الفرق ما بين لا كونفيغوراسيون الكترونيك ولا جروب دو سلاطه. كاين الفرق. لا كونفيغوراسيون الكترونيك كنمشيو بهذا الترتيب، بهذه الميثود هذه اللي عندنا بزاف، كنمشيو بهذه الاسهم هذه، هذا كنمشيو بلي اللي عنده انرجي صغيره، هذا اللي عنده انرجي كبيره، صافي. هذا وهذا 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 هذا وهذا عاد هذا الشيء راه فهمناه. وهذا هذا صافي. هكا كنمشيو بالنسبه لا كونفيغوراسيون الكترونيك. ولكن بالنسبه لو جروب دو سلاطان كنمشيو هكا حنايا كنمشيو بهذا الترتيب. كنمشيو هذا هو الاول، هذا اكسيتيرا. سي سامبلومون انت حددتي لا جروب دو سلاطان. شوفوا معايا، قلنا لا جروب دو سلاطان كنمشيو هكا. دونك غنبداو بهذا واحد اس. سي بيان. اشنو وراه هنايا؟ جوج اس، ياك؟ اش وراه؟ جوج بي. اش وراه جوج بي؟ 3 اس. اش وراه 3 اس؟ 3 بي. اش وراه 3 بي؟ 3 دي. اش وراه 3 دي؟ 4 اس، ياك؟ اش وراه 4 اس؟ 4 بي. اش وراه 4 بي؟ 4 دي. اش وراه 4 دي؟ 4 اف. اش وراه 4 اف؟ 5 اس. واش وراه 5 اس؟ 5 بي. دونك اكسيتيرا. وكتكمل كتمشي بهذا الترتيب سامبلومون. الوغ كيفاش غنحددو هاد لو جروب هذا راه عندنا جروب وحدو، هذا جروب واحد، هذا جروب جوج، هذا 3، هذا 4 اكسيتيرا. كيفاش غنحددوهم؟ اول حاجه عندنا واحد اس كيكون جروب بوحدو، صافي. لي كوش الاولى كتكون بوحدها جروب. سي تري بيان. دابا كنشوفو فيما لقينا اس بي، فيما لقينا اس 7 بي كنديروها جروب. فيما اس بي اس 7 بي كتسمى جروب. ها هي اس 7 بي هذه راه تسمى جروب بوحدها جروب. هذه اس 7 بي حتى هي ان جروب، صافي. هذه دي بوحدها لا، هذه اس 7 بي حتى هو تابعها هي جروب، صافي. هذه اس 7 بي حتى هي جروب. سي تري بيان. دابا داكشي اللي بقى كيبقى جروب بوحدو. دونك هاد دي راه كتكون جروب بوحدها، حتى هي هنا 4 دي كتكون جروب بوحدها، اف كتكون جروب بوحدها. سي سامبلومون انت حفتي كيفاش كتكون لا جروب دو سلاطان. انت ما خاصكش تحفظ هكا، خاصك تحفظها، داكشي اللي ما تقدر تنساها. دونك انت خاصك تحفظ لي ميثود اللي كنعطيك. لا ميثود اللي كنعطيك باش انك ما تنساش، راه في ليكزام راه كتخربق تبع هاد الموديلات بزاف. خاصك انت تحفظ لا ميثود كيفاش غنحفظوها، ماشي تبقى حافظ، صافي. راك علمي زعما خاصك لا ميثود كيدير تحفظ، باش الا نسيتيها الا نسيتي كتروبلاسي الحفاظه بواحد الحاجه اخرى كتسمى لا ميثود ديال الحفاظه. سي بيان. هاد لا ميثود هي كيفاش كنحفظوا هذا جروب. سي بخير. ها حنا حددنا لا جروب. اول حاجه قلنا وهو جروب دو سلاطان. حنا حددنا ورينا لا ميثود كيفاش. سي بيان. كنمحيو لان هادشي اللي بغينا شرحناه. الوغ نمحيو هادشي. سي بيان. الوغ دابا تبع معايا. دابا حنايا الا كان الالكترون اللي كندرسو دابا راه كل الكترون راه عنده انرجي ديالو. كندرسو الكترون ديال واحد الانرجي، صافي. عندنا واحد الكترون étudie appartient à un groupe NPS، صافي. تصور هاد الالكترون اللي كندرسوه بغينا نحسبوا الانرجي ديالو اكسيتيرا لو غايون فاش كاين مع نويو. اشنو كنديرو؟ تبع معايا. الا كان هاد الالكترون كان في هاد الجروب. شكون هاد الجروب؟ سميتو اس بي. يعني الا كان في هاد الجروب ولا هاد الجروب ولا هاد الجروب ولا هاد الجروب، المهم اللي فيهم اس و بي. انت لو جروب اس و بي. هاد ان هادي كتخالف. هنا عندنا جوج، هنا 3، هنا 4، هنا 5، 6، 7 اكسيتيرا، صافي. دونك هنايا كنحاولوا اننا نحسبوا ما يسمى بلا كونستونت ديال ديكرون. الوغ سي تري بيان. الوغ اول حاجه خاصنا نفهموها ان ا دغوات دو جروب اوميغا كتساوي لنا 0، صافي. اكزومبل، عندنا واحد النويو، ياك؟
هذه هي النويو، سي تري بيان. عندنا هذا هو الغروب الاول فيه جوج الكترونات اكزومبل. هذا هو الغروب جوج فيه اكزومبل 8 بحال هكا. هذا الغروب الاول بحال اكزومبل واحد اس بحال هكا، وهذا هو الغروب الثاني جوج اس دو بي اكسيتيرا فيه 8 اكسيتيرا. دونك حنايا بغينا ندرسو هاد الالكترون، بغينا ندرسو هاد الالكترون، هاد الالكترون هو اللي بغينا ندرسوه صافي. دونك هنايا نقولو حنا عندنا مازال عندنا جروب اخر وجروب اخر وجروب، وفيهم لي زيكترون هنايا وفيهم لي زيكترون هنايا وفيهم لي زيكترون هنايا صافي. دونك سي بيان. الوغ هاد لي زيكترون هادو اللي ورا هاد الجروب قرا دغوات دو جروب، هادو كاملين ما كيأثروناش على هاد، ما كيأثروناش على هاد الالكترون هذا. دونك هادو كاملين كتكون عندهم اوميغا ديالهم كتساوي صفر، يعني ما كنحسبوهاش. سي تري بيان، هذا اول حاجه خاصك تفهمها. سي بيان. دون لو جروب، دون لا ميم جروب صافي. دونك هذا نقولوا حنا عندنا 8 هنايا، يعني غادي يكون عندنا هنايا 1 2 3 4 صافي. دون لا ميم جروب، دونك هاد 4 الالكترونات، هاد 1 2 3 4 5 6 7، دونك عندنا 8 الالكترونات. حنا كندرسوا هاد الالكترون. دونك هاد 7 الالكترونات كاملين شحال باش كيأثروا باوميغا. هاد الالكترون كيأثر بواحد الاوميغا كتساوي 0.35، هذا حتى هو 0.35، هذا حتى هو 0.35، هذا هو 0.35، هذا حتى هو 0.35، هذا حتى هو 0.35 اكسيتيرا صافي. يعني لي زيكترون اللي كاينين في لا ميم جروب، داك الالكترون اللي كندرسوه، وكاين الالكترونات في لا ميم جروب فين كاين داك الالكترون كندرسو، كاملين كيأثروا عليه باش ب 0.35. هادشي راه غادي نفهموه بالتمرين، دابا خاصك تفهم هادشي باش في التمرين تفهم مزيان. سي بيان. الوغ نعاودو اللي كاينين في دغوات كما كيتسموا اكسترن، اللي كاينين الفوق هنايا كيكون اوميغا ديالهم كيساوي صفر، هادي مفهومه صافي. اللي كيكون في لا ميم جروب صافي كنحيدو داك الالكترون اللي كندرسو. دونك شحال من الكترون بقاو لنا شحال بقاو لنا 7، يعني 7 في 0.35، لان كل واحد كيأثر على هذا 0.35 صافي. هذه هي اوميغا بالنسبه لهاد الجروب. راه مازال اوميغا تنجمعهم، سي تري بيان. الوغ خاصك تفهمها هكا باش في التمارين باش انك تضبط المسائل ديالك. سوف بور اس تصور قال لك الا كان عندنا حاله وحده فاش ما كيكونش عندنا كيأثرنا ب 0.35، الا كان في لا جروب الاول، هذا الجروب الاول واحد اس صافي. كندرسوا هذا الالكترون هذا في الجروب الاول، هذا هو الالكترون اللي كندرسوا. دونك هذا الالكترون هذا كيأثر على هذا ب 0.30 ماشي 35 صافي. غير هاد الحاله بوحدها الا كان في هاد الجروب، هذا الجروب الاول. اما الا كان في الجروب الجوج الثالث الرابع الخامس كيأثر على صاحبه في نفس الجروب، كيأثر عليه ب 0.35 صافي. سي تري بيان. هاد الجوج هادو كيكونوا في جميع الحالات في توت لي جروب صافي، في توت لي جروب راه نشوفوهم هنايا، راه حتى هما كاينين هنايا. دونك سي بيان. الوغ ثالث حاجه خاصنا نفهموها وهي دون لو جروب n-1. سي تري بيان. دون لو جروب n-1 تبع معايا باش انك تفهم شكون هي n-1. تبع حنا كي كنخدموا في هذا الجروب اكزومبل، هذا الجروب سميتو 4 اس 4 بي. شحال هو ان ديالو؟ هي 4 صافي. راه شحال من واحد كتقول له n-1 لو جروب n-1 كيقول لك لو جروب n-1 هو اللي ورا هذا هو 3 دي. لا ماشي هو 3 دي. دونك لو جروب n-1 ديال هذا 4 راه ان هي 4. شكون هي n-1؟ 4 ناقص 1 هي 3. دونك هادو اللي فيهم 3 كاملين، هاد جوج جروبات كيتسموا n-1 صافي. باش انك تفهم مزيان. اكزومبل اخر وين ندرسو حنايا 5 كاين الالكترون هنايا فين بغيت ندرسو في هاد الجروب هذا. شكون هو n-1؟ هو اللي فيه 4، يعني هادو كاملين هاد 1 2 3 هاد 3 كاع لي جروب كاملين كيتسموا n-1 صافي. سي تري بيان. الو صافي نخدموا في هاد ليكزومبل صافي. عندنا حنايا هاد الالكترون، ياك هاد الالكترون كندرسوه
في هذا الجروب هذا. شكون هذا الجروب هذا؟ هو جوج اس جوج بي. شكون هو ان موان 1؟ شكون هو ان موان 1؟ هو هذا الجروب اللي بقى انت راه جوج هنا، راه بقات ان واحد صافي. يعني جميع الالكترونات اللي كاينين، يعني هاد جوج الكترونات هادو كيأثروا على هذا بشحال؟ ب 0.85. هذا كيأثر عليه ب 0.85، هذا كيأثر عليه ب 0.85. ان موان 1. ركز معايا، ان موان 1، ولكن في الحاله فاش كندرسو الا كان فاش في اس و بي، في هذا الجروب هذا، راه في هذا الجروب، ماشي يكون في جروب بدي وتقول ان موان 1 صافي، راه لا، غير في هذا الجروب هذا، جروب اس بي. الا كان هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا صافي، بحال هنا نقدروا نطبقوا عليه. دونك ان موان 1 0.85. دونك هنايا اوميغا اخرى شحال كتساوي لنا؟ شحال عندنا ميكترون هنا؟ جوج فوا 0.85 صافي، زائد ديك. دونك اوميغا توتال كتساوي زائد ديك اوميغا اللي حسبنا ديال هذا، ديال هادو اللي مع اوميغا ديال هادي كتساوي صفر. هادشي غنشوفوه في اكزرسيس باش تفهموه مزيان. دابا غير كنشوفو كود واكزرسيس غادي تضبطوا المسائل ديالكم مزيان. دونك دون لو جروب n-2 n-3 اكسيتيرا صافي. دونك حنايا نمحيو هذا لان ما عندناش هنايا n-2 n-3. اكزومبل حنايا نعطي واحد الاكزومبل. عندنا واحد النواه هنا، الجروب الاول، الجروب الجوج، الجروب الثالث، الرابع، الخامس. نقولوا هنايا في الست صافي. هذه هي الالكترون اللي كندرس. دونك هادو هما الالكترونات كاينين هنايا. دونك هنا الكترونات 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 الكترونات، العدد ديالهم المهم الكترونات. سي تري بيان. قلنا ان هذا الجروب هذا نفترضوا انه اس بي. يعني نقولوا الناس هو 5 اس صافي، في اس بي صافي. قلنا ان موان هاد الالكترونات كاملين كيأثروا عليه بشحال؟ ان موان شحال؟ 0.85. 0.85. واللي معاه في نفس الجروب، الو نديرو هكا بالحمر باش نفهم صافي. هذا هو الكترون، واللي معاه في نفس الجروب كيأثروا عليه ب 0.35 صافي. وشوف عندك ان موان 1. الا قلنا ان موان 1 لو جروب الاخرين نفترضوا ان هذه 5، هذه عندنا ان موان 1 هي 4، فيها 4 شي حاجه. المهم هذه ان موان 1 ان موان 2 هي 3 صافي. اكزومبل باش تفهموا. دونك بحال كان عندنا في 5. شكون هو ان موان 2؟ ان موان 2 هو 5 ناقص 2. شحال هو 5 ناقص 2؟ هي 3. يعني هذا الجروب هذا هو ان موان 2. هذا هو ان موان 2. هاد جوج جروبات هو ان موان 2 بالنسبه لهاد 5 هادي. الا كان الكترون هنايا هذه هي ان موان 2. هاد جوج الكترونات، هاد جوج جروبات بحال هما هاد جوج هادو. نقول اكزومبل هادو هما جوج، هادو هما اللي هاد جوج جروبات هما هادو. دونك هاد جوج جروبات هادو كيأثروا على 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 هاد الالكترون بشحال؟ بصفر عفوا بواحد صافي. حتى هنايا ان موان 3 حتى ان موان 3 0.0. دونك من هادشي كاملو 0.1 هنا 0.1 ان موان 3 ان موان 4 موان 5 اكسيتيرا كاملين كيأثروا بواحد. كيأثروا لاندا كتأثر بواحد، ماشي 0.1 لاندا كتأثر بواحد. لاندا واحد صافي. سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. سي تري بيان. الوغ حنايا حلينا المشكل ديال اس بي. درنا الحالات ديال جميع ديال اس بي. اش بقاو لنا الحاله ديال حتى هذه سالينا الحاله ديالها. قلنا سوف الا كان في هذا الجروب الاول كنديروا لاندا كيساوي 0.3 صافي. حلينا المشكل ديالها. دونك بقى لنا هاد جوج مشاكل. بقات لنا دي و اف. كنديروا لها. دونك هي هذه les électrons étudiés appartient à un groupe ND كما كنشوفوا ND و NF صافي. دونك هاد جوج حالات اللي بقاو لنا، جوج حالات راه ساهلين بزاف. appartient دو جروب يعني دوك اكزومبل باش نفهموا. نرسمو هنايا باش نفهموا مزيان. هذه هي النويون. دونك هاد لي جروبات هنايا نقولوا هذا هو لو جروب ان بي صافي. هذه هي الالكترون اللي كندرسو. سي تري بيان. يعني دونك هذا هو الالكترون اللي كندرسو. سي بيان. ادغوات دو لا غوش يعني هادو ادغوات دو جروب
هذا هو يعني هاد لو جروب كامل، هاد لو جروب كاملين هاد الالكترونات هادو ما كيأثروناش على هادو، كتكون لاندا ايكال زيرو. صافي سي سامبلوم. صافي هادو قلنا ما كيتبدلوش، هاد جوج خاصيات ما كيتبدلوش. صافي واللي كاينين في لا ميم جروب شحال كيكون؟ لا ميم جروب كيكون 0.35 إلى 35 بالنسبة لإن أو إف. هي كيتبدل هنايا بالنسبة لإن سي. هاد الجروب هذا سي و بي راه ماشي هو دي و إف، كيتبدلو في هاد الخاصيات هادو. في إن موان زان هنا راه إن موان زان، هاد إن موان زان هذا كيأثر لنا ب 0.85. صافي بالنسبة لإس و بي كي 0.85، ولكن بالنسبة لإن و بي جميع هادو اللي كاينين هنايا من إن موان زان ان موان دو ان موان زان ان موان دو ان موان زان بحال هكا ان موان دو ان موان 3 ان موان 4 هادو كاملين كيأثروا بلانطا ايكال راه ساهل هادشي. دونك حنايا ضبطنا المسائل ديالنا، حنايا فهمنا كلشي. صافي غنديرو اكزومبل باش تفهمو مزيان. ندير واحد اكزومبل بسيط بالنسبه للازوت. الازوت شحال فيه؟ الازوت ان فيه 7. صافي محايد هذا كما كتشوف، يعني 7 البروتون 7 الالكترونات 7 البروتونات، يعني الزد كتساوي لنا الزد هنايا شحال كتساوي؟ 7. سي بيان. الوغ غادي نديرو اول حاجه جروب دوس لاتر. جروب دوس لاتر اشنو عندنا؟ عندنا ان اس شحال كتهز من الكترون؟ هادي كتهز جوج الكترونات. صافي هادشي راه عارفينو، هاد اس راه كتهز جوج الكترونات هنايا. هنا هادي شحال كتهز اس لو ماكسيموم؟ جوج و بي شحال؟ 6. 6 زائد جوج شحال؟ 8. يعني هاد الجروب كيهز 8. دونك هنا اس شحال كتهز؟ جوج. بي شحال كتهز؟ 6. 6 زائد جوج 8 اكسيتيرا دي 10 اكسيتيرا. صافي هادشي راه مفهوم. دونك كتجمع سي تري بيان. اف هنا 14 هنايا 10 هنايا اس و بي هي 8 دونك غتبقى 8 و 10 و 14 كيتعاودوا. صافي دونك عندنا ها جوج الكترونات مشاو شحال بقى؟ جوج ناقص 7 ناقص جوج بقاو 5. دونك يعني لو جروب الاخر كما قلنا الجروب الثاني وهو جوج اس جوج بي يعني 5. دونك صافي تقدر تكتبهم بحال هكا، راه كاين اللي كيكتب بحال هكا هذا هو لو جروب دوس لاطر، كاين اللي كيدير بلاصه هادو كيدخلهم هنا كيجيو جوج هنا عادي وهنا جوج هنا جوج هي 4 5 6 7 8 دونك 3 وهذا كيدير له 3. صافي بلاصه ما يدير 5 هنا يجمع هادشي كنحط 5 هنايا صافي كيحط بلاصه نيت كيشتت بحال هكا راه بحال. دونك اول حاجه كنديرو لو جروب دوس لاطر. صافي دونك الا رسمنا هنايا شحال هذا عندنا جوج الكترونات هنايا. لو جروب الثاني شحال فيه؟ هذا الجروب الثاني شحال فيه؟ فيه 5. ها 3 4 3 4 5 سي تري بيان. الوغ حنايا بغينا ندرسو واحد الالكترون اللي كاين هنايا، ندرسو هذا الالكترون اللي كاين في هذا الجروب هذا. بغينا ندرسو الالكترون اللي كاين في هذا، راه نقدروا ندرسو هذا الالكترون اللي كاين في هذا الجروب. دابا حنا كندرسو الالكترون اللي كاين في هذا الجروب اس بي، يعني كنطبقوا هذه الغولاسيون راه كاين في اس بي، ها هو في اس بي غنطبقوا هذه الغولاسيون كاملين. تبع معايا بشويه. الوغ بغينا نحسبوا الزيت افيكتيف ديال هذا، خاصنا نحسبوا بعدا لا كونستونط ديكرون. لا كونستونط ديكرون هنايا هذا شحال كيأثر عليه؟ لا كونستونط ديكرون شحال كتساوي لنا؟ شحال هذا كيأثر عليه؟ 0.35. لا ميم جروب كاملين بشحال؟ 0.35. ولكن شحال عندنا في لا ميم جروب؟ عندنا 1 2 3 4 عندنا 4 الكترونات يعني نضربوه في 4. سي بيان. الوغ هذا شحال هو؟ جوج. هذا راه ان كيساوي جوج، هذا ان شحال؟ 1. دونك هذا راه هو ان موان زان. دونك ان موان زان في راه الجروب ان موان زان هو ان موان زان كيأثر ب 0.85 يعني هذا كتأثر لنا ب 0.85 وهذا ب 0.85 يعني زائد 0.85 فاش؟ شحال عندنا من الكترون؟ عندنا جوج. سي تري بيان. دونك عندنا جوج الكترونات. سي بيان. الوغ احنا حسبنا لاندا ديالنا نديروها لاندا شحال كتساوي راه كالكول لو كالكول سي بيان. لو كالكول شحال عندنا 0.35 في 4 هي 0.85 في جوج غتعطينا 0.85. 0.85 ما هي شحال؟ 0. ماشي 0.85 غتعطينا 3
نعاودو هنايا 3.1 عطينا 3.1 صافي 3.1. دونك زد افيكتيف هنا شحال كتساوي؟ زد افيكتيف كتساوي لنا زد وهو نومبر دو بروتون هو 7 ناقص هذه اللي حسبناها لا سوم صافي كتساوي لنا 3.1 يعني كتساوي لنا 3.7 صافي. حنا حسبنا الزد افيكتيف سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان صافي. نعاودو اكزومبل اخر باش تفهموا، نعاودو اكزومبل اخر ولا باش انكم تضبطوا المسائل ديالنا. نديرو واحد بيتيت اكزرسيس حنايا كاع باش نضبطوا المسائل ديالنا. نديرو بالنسبه للزنك، الزنك زد ان شحال عنده؟ نديرو شي حاجه كبيره. الزنك راه عنده 30 سي بيان. زد ان عنده 30. اول حاجه كنديرو شكون هو لا جروب دو سلاتر. لا جروب دو سلاتر كنكتبو لا جروب دو سلاتر. ها هو جروب دو سلاتر، واحد اس جوج اس جوج بي. راه وريتكم لا ميثود كيديروا تحفظوها. انا راه ما حافظهاش، انا راه كنحفظها بديك لا ميثود اللي كنقول لكم كنحطها نيت صافي. دونك راه ما كاينش اللي كيحفظها، راه كيحط لا ميثود كتحطها وكتخدم عليها. 3 اس 3 بي 3 دي دي. دونك هنا عندنا 8 زائد جوج هي 10 و10 هي 20 زائد 8. دونك غنحددو هنايا 10 20. دونك غنحددو هنايا في 4 اس، في 4 في اخر وحده هي 4 اس 4 اس. نعاودو دابا شوف معايا. دونك هادي عندها جوج الكترونات. شحال كتهز هادي؟ هي جوج وهادي شحال؟ 6. دونك جوج زائد هي 8 تزاد هي 10 11 12 ياك 12 زائد 6 18 زائد 10 18 زائد 10 28. حنا بغينا 30 28 30 ناقص 28 هي جوج يعني غتبقى لنا هنا جوج. سي تري بيان. الوغ ها هو لو جروب ديالنا. هنايا ركز معايا، راه ماشي حددنا هنا راه هاد الجروب هذا راه نقدروا نكتبوا اما هكا، راه تقدر تكتبوا هكا راه كيما كتشوف راه فيه بي، اما تكتبوا على هاد الشكل هذا ولا تكتبوا على هاد الشكل 4 اس 4 بي وتحط كلشي وتحط جوج الكترونات. هذا راه ما حيلا ما كاينش، ولكن هذا راه كيتسمى كتخدم في لا ميثود ديال هاد الجروب هذا. سي بيان مزيان هاد التمرين هذا باش تفهموا مزيان. سي بيان قلنا ان هذا هو هذا صافي، لان عندنا جوج الكترونات هنايا صافي. هذا راه جروب اس بي، هذا راه جروب اس بي، جروب اس بي صافي. سي بيان. الوغ نخدمو التمرين ديالنا. الوغ نشوفو دابا بوغ ندرسو حنايا واحد الالكترون بوغ هاد الجروب هذا. نقولو كاين في هاد الجروب اس بي. الوغ نحطوها هنايا بوغ الكترون، بوغ واحد الالكترون، بوغ الكترون، حيت راه نقدروا ندرسوه هنايا فاش بغيتي، فاش عطاك البروف راه كدرسو. بوغ ان الكترون بوغ ان الكترون ديال 4 اس. يلا سي 4 اس كاين في هاد الجروب هذا 4 اس. سي بيان. دابا اش نحسبو؟ غنحسبو اول حاجه هي اوميغا، لا سوم ديال اوميغا صافي. الوغ غير بالعقل شويه علينا صافي. حنا ندرسو جروب واحد، الجروب هذا هاد الجروب هذا شحال فيه من الكترون؟ فيه جوج الكترونات صافي. اول حاجه شحال من الكترون كيأثر عليه؟ حنا قلنا فيه جوج الكترونات والكترون واحد هو اللي ندرسو، هذا هو اللي ندرسو باش انكم تركزوا مزيان. شحال من الكترون كيأثر عليه؟ الكترون واحد اللي كيأثر عليه. هاد الالكترون واحد كنديروا له واحد فاش 0.35 حنا سالينا لا ميم جروب صافي 4 صافي. دابا غادي نمشيو ل ان موان زان. ان موان زان فرح ان موان زان كتكون ان موان زان هما اللي فيهم 3 يعني هذا وهذا. شحال من الكترون عندنا هنايا؟ عندنا 10 صافي. هادو بجوج راه كاملين ان موان زان. ان موان زان راه فهمناها سي تري بيان. راه ان هي 4 حيت كنديرو موان زان هي 3 يعني هادو فيهم 3 جوج جروب بس. دونك الا جمعنا الالكترونات هنا راه 10 زائد 6 16 زائد جوج شحال؟ 18 يعني زائد 18 الكترون. شحال كيأثر؟ كيأثروا هادو كاملين ب 0.85 0.85. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. سي تري بيان. زائد دونك داكشي اللي بقى، دونك هادو كاملين من هنا لهادشي اللي بقى كامل
كيأثر علينا بصفر بواحد، كيأثر بواحد. دونك هنا شحال عندنا 6 زائد 2 شحال 8 زائد 2 هي 10، يعني 10 شحال باش كيأثر بواحد. ها هي كيأثر بواحد. ها حنا حسبناها ساهله، شي راه ميثود ساهله، راه غير خاصك انك تضبط المسائل ديالك، ماشي ساهل. الوغ نهزو كالكول دونك ونحسبو. دونك هنايا شحال عندنا واحد الفنان وي 18 و 10 عطاتنا 25.65، 25.65 سي تري صافي. يعني الزد افيكتيف ديال هذا، الا بغينا نحسبوا الزد افيكتيف ديال هذا كيساوي الزد، شحال الزد عندنا هنا هو 30 ناقص هذا اللي عندنا وهو 25.65 سي تري بيان. الوغ كتساوي لنا 4 فاصلة شي حاجه، نشوف 4.30 سي بيان. الوغ حنا حسبناها بوغ 4 اس، تقدر تحسب هنا بوغ كذا وبوغ كذا. نديرو هنايا بوغ 3 دي، يلا سير نشوف كي لا حيت دي ما خدمناش عليها، نخدمو على دي شويه، دي هنايا احسن. نديرو بوغ ان الكترون 3 دي. هذا راه بالنسبه لان الكترون، راه الكترون واحد، زيد افيكتيف ديال الكترون واحد صافي. غادي ندير واحد التمرين دابا شويه باش تفهموا هاد كيفاش انه ديال الكترون واحد صافي. الا بغينا نحسبوا انرجي توتال راه كتضرب في لاصوم ديال الالكترونات، هادشي غنشوفوه دابا شويه. دونك بالنسبه ل 3 دي صافي، ها هو 3 دي يعني هاد الجروب، هاد الجروب اللي فيه 3 دي، ها هو جروب 3 دي اللي فيه 10 ديال الالكترونات صافي. اول حاجه كنشوفوا ان في لا دغوات ديالو كاين جوج الكترونات، هاد جوج الكترونات كيأثروا ولا ما كيأثروش؟ ما كيأثروش، لاصوم ديال اوميغا. دونك عندك هاد جوج الكترونات ما كيأثروش، كنضربوهم في صفر صافي. هاد جوج الكترونات راه كاينين في لا دغوات، هاهي ادغوات دو جروب صفر، يعني هادو ما كيتحسبوش، يعني هذا ما غاديش تحسب لنا لان حنا كنحسبوا واحد الالكترون كاين هنا سي بيان. اول حاجه. ثاني حاجه لا ميم جروب، دابا حنا 10 واحد الكترون اللي كندرسوه، يعني شحال بقاو لنا 9، يعني 9 د الالكترونات في لا ميم جروب. لا ميم جروب شحال 0.35 صافي. دونك لا ميم جروب حنا سالينا 0.35 هنايا 9 كما كنشوفوا، لا هنايا 9.05 سي بيان. دونك داكشي اللي بقى، لي جروبات اللي بقاو، دوك لو جروبات ان موان زا حتى لهنايا كاملين غاديين، لو جروب الاخرين كاملين غادي يكونوا زائد 18 في 18. دونك هنايا 18 هذه كما كتشوفوا 8 زائد 8 زائد 2 هي 18 فاش في واحد، 18 في واحد. نتمنى انكم فهمتوا سي بيان. دونك لا ميم جروب كما كنشوفوا هذا الجروب لا ميم جروب، هذه راه لا ميم جروب هذا اوميغا اللي كتكون 0.35 لا ميم جروب عندنا 9. علاش نقصنا واحد؟ لان واحد داك اللي كندرسو، داك الالكترون كندرسو صافي هي 9 في هذا، وديك الالكترونات اللي بقاو كاملين هي 18. هذه راه ساهله بالنسبه لدي و اف، راه ساهل صافي. كدير ديال لا ميم جروب وداك الشيء الاخر كدير لواحد، شي سامبلومون كيكون بسيط هادشي. دونك شحال غتعطينا، شحال كتساوي لنا؟ دونك هنايا تعطينا على كالكول باش نحسبوا هادشي، جوج صفر اذا كاينه تزاد في هذا. دونك تعطينا 21.15 دونك الزيد افيكتيف ديال هذا شحال كيساوي؟ الزيد افيكتيف كتساوي 30 وهو نومبر دو بروتون موان 21.15. دونك هنايا شحال غادي يعطينا؟ غتعطينا 8.85 شي سامبل صافي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. الوغ نديرو حنا واحد ليكزيرسيس باش تفهموا مزيان. دونك فهمنا كيفاش كنحسبوا الزيد افيكتيف. دابا ندير واحد ليكزيرسيس باش نحسبوا الانرجي ولو غايون. ندير واحد ليكزيرسيس باش نحسبوا الانرجي لو غايون. الوغ طولنا عليكم بزاف ولكن حتى حنا راه جالس غادي ندير زعما جوج كرات في هذا
عجبنا الحال كاع وكملنا. الوغ معليش. دونك نديرو بالنسبه للليثيوم. الليثيوم سهل حسن. الليثيوم بالنسبه للليثيوم ال اي 3 عنده 3 الكترونات ساهل ندرسوه فهمتي باش ما نطولش. دونك الا رسمنا هذا دونك 3 الكترونات دونك هنايا في لو جروب شنو عندو 3 الكترونات. دونك عندو في الجروب الاول شكون هو واحد اس شحال عندهم الكترون عنده جوج. والجروب الثاني اللي عندنا جوج اس جوج بي شحال عندهم وحده عنده واحد. صافي سي بيان. الوغ كيسيون الاول وهو نحسبو الزيت افيكتيف ديال هاد لو جروب الاول. صافي الزيت افيكتيف ديال لو جروب الاول. صافي الزيت افيكتيف غنحسبو اون كالكولي الزيت غنحسبو الزيت افيكتيف ديال اش ديال هاد لو جروب هذا واحد اس. نديرو هذا واحد اس. صافي الو ديال واحد اس شحال كيساوي لنا شحال عندنا 3 ناقص لا سوم اوميغا. خصنا نحسبو هاد لا سوم اوميغا في ساعه. الوغ حنايا بغينا ندرسو الزيت افيكتيف ديال واحد في هذا دونك هذا نديرو حنا اكزومبل هذا لان بغينا ندرسو في هاد الجروب هذا الزيت افيكتيف ديال هاد الجروب. حنا درنا واحد اس. صافي دونك الالكترون اللي ضغط شحال كيساوي زيرو يعني هذا ما كيأثرناش. لا ميم جروب عندنا لوكا وحده ها هي سوف بوغ واحد اس عندنا لا ميم جروب كيساوي 0.30 ماشي 35. هذه هي لوكا وحده اللي عندنا اللي كنديروا لها 0.30. اما الاخرين كاملين 0.35. فوقاش كنديروا 0.33 الا كان في هذا الجروب الاول كاع. صافي دونك كنديروا 0.30 3 فاش شحال من الكترون كيأثر هو في واحد يعني كتساوي لنا 0.3 سي سامبلومون يعني هنايا ناقص 0.3. سي بحال هكا احنا حسبنا الزيت افيكتيف يعني كتساوي لنا 2.7. صافي ساهله بزاف. الوغ نشوفو دابا بالنسبه للزيت افيكتيف ديال الاخر. نقدروا نحسبوا الانرجي بالنسبه لهنا نقدروا نحسبوا الانرجي ديال هذا نسميو انرجي. دونك انرجي نيت الانرجي ديال هذا الالكترون اللي كاين هنايا لا نسميوه واحد اس ها كيساوي ديال هذا غير ديال هذا الجروب هذا وديال الكترون واحد ماشي ديال توت الالكترونات. صافي كيساوي نطبقوا العلاقه 13.6 مقسومه على ان وهو اش من نيفو فاش كاين في النيفو هذا واحد اس فاش كاين نيفو 1 دونك 1 او كاري سي بيان هكذا فوا زد افيكتيف او كاري. زد افيكتيف هي هذه فوا 2.7 الكل أس 2. صافي دونك هنا بكالكول الله إلا حسبناها غتعطينا ناقص 99 غتعطينا ناقص 99.14 إلكترو فولت. صافي ناقص 99.14 إلكترو فولت. سي تري بيان. الوغ احنا حسبنا الانرجي ديال هذا لا ميم ميثود بالنسبه لهذا. دونك ندرسو بالنسبه لهذا بالنسبه لهذا الالكترون هذا. الوغ زد عندنا زد افيكتيف ديال هذا لو جروب 2 اس 2 بي شحال كيساوي لنا 3 ناقص لا سوم اوميغا نحسبوها. دونك هنايا حنا دابا هذا هو الالكترون اللي بغينا ندرسو فاش كاين في هذا الجروب اس بي لا ميم جروب ما عنده حتى حاجه ما عنده حتى واحد. دونك ما عندنا حتى حاجه يعني ما غادي ياثر عليه حتى واحد ما عندناش باش نضربو حتى ب 35 صافي ما عندناش. دونك غنشوفو ان موان اللي عندنا جوج ان ناقص هذا كتعطينا واحد. دونك ان موان عندنا جوج الكترونات ها جوج الكترونات باش غادي ياثروا علينا بشحال ان موان ب 0.85 سي سامبلومون. الوغ نهزو كالكول نحسبوهم. الوغ جوج 3 ناقص جوج 0.85 سي بيان 0.3 هاي 1.3 دونك الانرجي هنايا نقدروا نحسبوا انرجي هنايا الانرجي ديال هذا
هي جوج اس جوج بي، شحال كيساوي؟ كيساوي ناقص 13.6. هنايا راه ان راه تبدل، هادي ان راه كاين في النيفو جوج، يعني تعطيني جوج او كاري ياك. فاش في الزيد افيكتيف، الزيد افيكتيف حسبنا لقينا 1.3 لكل اس 2 صافي. دوك عاوتاني كنبداو نحسبو هادشي، ناقص 13.6 ثم جوج هي 3 ناقص 5.75، ناقص 5.75. il est trop beau. C'est très bien. Alors احنا ضبطنا هادو. دونك لو انرجي توتال، هنايا بغيت لكم تفهموا هاد البارتي هادي. لو انرجي توتال هضر على هاد الكتابه راه عينا داكشي علاش. دونك لو انرجي توتال نسميوها ا، كتقولك بروف انرجي توتال، كتحسب الانرجي ديال كل جروب بوحدو صافي، وكل جروب كتضربو في العدد ديال الالكترونات اللي فيه صافي. سي بيان. نبداو بالجروب 1. الجروب الاول ها هي الانرجي ديالو هي او 1 كتساوي او واحد اس، شحال عطاتنا؟ ناقص 0.1. دابا نشوف التطبيق هذا كنضربو في عدد الالكترونات اللي فيه. ها هو الجروب الاول شحال من فيه من الالكترونات؟ واحد جوج، فيه جوج الكترونات، يلاه ضربوه في جوج ياك. زائد نشوفوا عاوتاني الجروب الثاني. الجروب الثاني عنده حتى هو الانرجي ديالو، ها هو سميناها جوج اس جوج بي صافي ياك. غادي نضربوه في عدد الالكترونات، شحال فيه؟ واحد. سي تري بيان. فهمتوا كيفاش؟ دونك يعني اننا حنايا ضبطنا المسائل ديالنا دابا. دونك شحال غتساوي لنا هنايا؟ دونك غنديرو تطبيق عددي عادي، غتعطينا هنايا ناقص 99.14 في جوج ياك، زائد هادي راه ناقص نيت، ناقص 5.75. دونك شحال كتساوي لنا؟ الوغ فوالا شحال راه شحال كاينه؟ شي 75 200 201 نيت اكزوم، ناقص 201 الكترون صافي. احنا حسبنا لو انرجي توتال. دابا بغينا نحسبوا لو غايون، الغايون ديال هذا صافي. اش غنخدموا؟ زيد افيكتيف واش ديال هذا ولا ديال هذا؟ حنا راه بغينا الغايون. لو غايون وهو الغايون وهو هذا كامل، هذه هي لاطوم، راه الغايون هو هذا كامل صافي. راه الغايون ديال لاطوم كامله هو هذا كامل صافي. هذا هو لو غايون، ماشي هذا. راه حنا خدمنا بهذا كاين الكترون هنا. دوك لو غايون ديال هذا هو هذا كبير كامل. في راه الزيد افيكتيف ديال هذا الجروب بالجوج هي هذه هي الزيد افيكتيف ديال الجروب بالجوج. دونك غنجيو هنايا لو غايون ار. كتبان لكم هاد البارتي هادي؟ سي بيان كتبان. لو غايون ار نسميوها ار. شحال كيساوي لنا لو غايون ار؟ كيساوي لنا 0.35 مقسومه على الزيد افيكتيف. الزيد افيكتيف قلنا 1.3 ديال هذا 1.3 فاش في ان او كاري. ان او كاري وهو المدار فاش كاين، المدار فاش كاين المدار الجوج، يعني جوج او كاري. شحال غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا كالكول يعني تعطينا هي في جوج 1.63 انشتروم. سي تري بيان. الوغ شوف، راه ضبطنا المسائل ديالنا. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى ان يكون لو كالكول صحاح لان عاد دابا حسبتهم. دونك نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. المهم لا ميثود كيديروا تحسبوا الزيد افيكتيف، راه كاين اللي كيرمز لها بالزيد هكا ايطوال، كاين اللي كيرمز لها البروف بالزيد ايطوال، وكاين اللي كيرمز لها بالزيد افيكتيف هكا اي اف صافي. راه بحال سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في كل جديد ان شاء الله.